ختاما للطيبين فقط يقول الحكماء: لا تحزن على طيبتك وحسن ظنك بالآخرين، فإن لم تجد في الأرض من يقدر خصالك الأصيلة ففي السماء من يباركها. لن يجعلك الناقصون مثلهم، فأنت الجدير بالتأثير في الآخرين. حافظ على قيمك النبيلة فإنها أنت، وتذكر: كل شيء ينقص إذا قسمته على 2 إلا السعادة، فإنها تزيد إذا تقاسمتها. وليس بعد الحديث النبوي الشريف من حديث: اعف عمن ظلمك، وصل من قطعك، وأحسن إلى من أساء إليك، وقل الحق ولو على نفسك. صدق رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم.